سلام، معكم أمينة حناش. اليوم جيت ندير معكم غراتان تاع الباذنجان بطريقة جد رائعة. نشدو زوج حبات تاع الباذنجان يكونوا شوية كبار، نشويوهم على النار باش يعطينا هذاك ال goût fumé. من بعد نغسلوهم مليح مليح، نحولهم هذيك القشرة ونقطعوهم des petits morceaux كيما راكم تشوفوا. نروح نوجد la sauce béchamel تاعي. sauce béchamel درت هنا زوج مغارف كبار تاع المارغرين، ذوبتهم على النار. من بعد ضفت لهم زوج مغارف كبار فرينه، خلطتهم كامل مع بعض وضفت عليهم زوج كيسان تاع الحليب يكون بحرارة الغرفة. خلطهم مليح مليح كما راكم تشوفوا. من بعد زدت لهم شوية تاع الفرماج، فلفل الكحل وقرصه تاع الملح. ملاحظه، انا هنايا كنت ضفت حبه تاع البيض برك، ما بانتش مليح في المونتاج. خلطتها bien bien وتكون تانيك بحرارة الغرفه. حطيتها de côté ورحت درت مقلة، درت فيها شوية تاع الزيت، بصله متوسطه قطعتها رقيق ودجاج haché. انا هنا كان عندي صدر ورحيته، درت عليه شوية فلفل كحل، شوية تاع الملح وزدت عليهم شوية تاع الماء باش يطيب لي هذاك الدجاج. طيبتهم كامل مع بعض. من بعد ما طاب لي الدجاج ضفت فوقه هذاك الباذنجان اللي كنت قطعته des petits morceaux، خلطتهم كامل مع بعض وضفت عليهم sauce béchamel بال fromage. قد ما ديروا لها الفرماج مليح قد ما تجي بنينه. هنا كنت حطيت في ال plat les frites تاعي، كنت قطعتها des petits morceaux، ضفت فوقها هذاك الخليط تاع الباذنجان والدجاج والبيشاميل، زدت عليهم شوية fromage râpé ودخلتهم لل four باش تتڨراتينا. من بعد ما دخلتها ال four خرجتها، خدات لي هاد la couleur dorée كيما راكم تشوفوا. جا هاد الكراتان بزاف شامخ وجا بزاف بنين، وال goût هذاك تاع الباذنجان fumé جا magnifique. سيوها ما راكوش رايحين تندموا عليها، وخلوا لي bien sûr رايكم في التعليقات.